بقول يا ستي ايه، تراتيل قديسة وأصداء كنيسة، ابتهال ساجد في المساجد وصلاة عابد في المعابد. صوتها نور وبخور ونفحة من عطور، هو كالصديق عند الضيق يؤاسيك وينسيك ويشجيك. الحزن طابعه كأنه مولود معه، ينوح مثل الحمائم أو كالدعاء في التمائم، لا نظير له ولا ضريب، كأنه آت من بعيد كالغريب، فيه لوعة واشتياق وجفوة وفراق ولقاء وعناق، يزيل الهم والكرب ويعلم حب الله وحب الحب. هي في جبين لبنان غرة وعلى صدره درة، وآه لو أرخت لصوتها عنانة، ودعمت بالطرب الشرقي كيانة، وآه لو لم تقفه عن مداه وأطلقته على هواه، إذا لكانت ماذا أقول، إعجاز غير معقول، بل أراني الآن أقول هي كما هي في جبين لبنان غرة وعلى صدره ذرة.